السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد خوتنا، j'espère ان شاء الله تكونوا bien. وكما يقول لك جبنا لكم اليوم صالون Arc 2. صالون Arc 2 هذا يعني كما يقول لك بزاف شباب خوتنا، وخدمنا اليوم couleur بزاف شابه يعني في الباج. والصالون هذا خوتنا اللي يحتوي على 7 places كما نقولوا حنايا. Bon، les deux fauteuils خوتنا هامليك كما راكم تشوفوا فيهم، finition تاعهم بزاف شابه، la forme تاعهم بزاف شابه، بال capitonné تاعهم بزاف شباب خاوتنا. Finition ما نحكي لكمش عند اثاث ثقة صحة و finition كيما يقولوا. زين proposer لخاوتي banquette تاع 3 places تاعو كيما راكم تشوفوا فيها، يعني بزاف شابه، فيها مخايط صغار متحوفين. وهذه banquette تاع deux places خاوتنا. دوكا نوصفو لكم صالون تاعنا خاوتنا. صالون تاعنا يحتوي على les pieds في ال hêtre كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، يعني بزاف شباب، finition ما شاء الله. Bon خاوتنا القاعدة تاعو ما تنحاش، fixée، tissu تاعو في l'antitache، capitonnage تاعو ما شاء الله، finition تاعو ما تحكيش، خياطة تاعو كيف كيف خاوتنا. Accoudoirs خدمناه صحيح parce que حنا الشعب الجزائري معروفين نحبوا نقعدوا في ال accoudoir، يعني كيما راكم تشوفوا. Capitonné تاعو في الدار كيما راكم تشوفوا في ال marron، فيه deux couleurs خاوتنا. تحب تسطالي هكذا تسطالها هكذا normal، هاوليك simple، même هادي droite تولي هكذا simple. القاعدة تاعو خاوتنا D 30 اللي هي ما شاء الله قاعدة تريح confortable. هذه ال banquette تاع 3 places كيما راكم تشوفوا فيها. حنا في الجزائري ما عندناش اشكال في القاعدة، تما تاع 3 يريحوا 5 عادي. خاوتنا كنتو مع صالون Arc اللي السعر تاعو وسي 13 مليون و500، يعني 13 مليون و500 خاوتنا في مساعدة وماشي مشكل، وروحوا معنا ومرحبا بكم خاوتنا. نوجه dédicace لخونا حميد عاشوري، مرحبا بك خونا في اي وقت، وكما وعدتنا بلي تزورنا المحل مرحبا بك. وعائلة اثاث ثقة يعني تشكرك بزاف بزاف. وكما يقول لك الاستاذ حميد عاشوري الفنان الجزائري تاعنا المعروف خاوتنا، ربي يحفظه ويعطيه الخير ان شاء الله. وكما يقول لك مرحبا بك معنا ونستقبلك كما يقول لك بالفرح والسرور خونا. والسلام عليكم ويعطيكم الصحة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. السلام عليكم.